اتكلمنا عن العلاقات الإنسانية وقلنا إن هي متعددة ومتنوعة وجواها ثغرات كتير ومحاور كتير، ومن أهم الحاجات اللي هنتكلم عليها النهاردة علاقة بيكون أحد الطرفين هو مصدر الكون كله، مصدر كل حاجة. الزوج مصدر للزوجة، الزوجة مصدر للزوج في كل حاجة. تعالوا بقى نرجع ورا، ناخد فلاش باك. احنا على طول بنرجع للجذور وبنعرف أساس العلاقة دي ايه. أولا الأم كده أول ما خلفت ابنها أو البنت، وهو كذلك الأمر، الطفل كده هي وشايلاه على إيديه، يا حبيبي تسمع كلام ده، تسمعش كلام ده، اعمل ده، ما تعملش ده، انت لازم تاخد معلوماتك مني، انا خايفه عليك، انا بحبك، صاحبتك دي ما تكلمهاش، صاحبك ده ما تتعاملش معاه، ابن خالك ابن خالتك. لا مؤاخذه، العلاقه دي مش عايزه اقول عليها الشخص اللي بيطلع ده يكون ابن مامته، مش عايزه اقول ابن امه، ابن مامته. انا بفخمها شويه وبحترم وجود الام، ان هي بتكون خايفه علينا وبتدينا المعلومات دي وبتدينا كل الثقافات دي. الام ما بتمنعش عننا حاجه، بس الام بالشكل ده بتقولي ان هي مصدر الكون، محور الكون بالنسبه لبسمه، او بالنسبه لاي حد في حياتها، او بالنسبه لاي حد من اولادها. هل احنا نكتفي بده؟ ما نكتفيش. المشكله كده بتتفاقم واحده واحده. اللي بيحصل بعد كده لما البنت بتيجي تتجوز او الولد بيجي يتجوز، بيقدر يترك اباه وامه ويلتصق بمراته؟ بتكون صعبه عليه، مفيش حاجه بتحصل في يوم وليله، مشاكل الدنيا والاخره. الابن بقى يحب امه حب غير عادي بعد الجواز، والبنت تحب بيت اهلها حب بعد الجواز غير عادي، مع انها كانت بتقول من امتى اسيب البيت وامشي، هو من امتى ارتبط بقى واعيش حياتي ومش عارف ايه. ده كله بينقلب رأسا على عقب، وما بيكونش الحياة مستقرة، بسبب ان الام من البداية هي مصدر الكون. قالت لهم اي حاجة تحصل تعرفوها لي، اي حاجة تكون معاكم تعرفوها لي. واحدة واحدة يا جماعة، وحيلكم معايا شوية. اصلا غلط، الام لازم تعرف ابنها او بنتها نعمل الصح من الغلط. الدنيا قائمة على التنوع والتعدد، الحياة قائمة على التغيير. اغير شوية، اتعامل مع الناس دول شويه، مع الناس دول شويه، ما اقولش مامتي ما تقوليش كده، مالكيش دعوه بدول، ما فيش حاجه اسمها مالكيش دعوه بدول ولا ليكي دعوه بدول. لازم اتعامل مع كل الناس عشان اعرف الناس دي شخصيتها ايه، الناس دي فاهمه ايه، الناس دي بتتعامل ايه. لا يبقى ثانيه بس كده يا ماما، انا بقدر كل احترامك وبكن لك كل الاحترام والتقدير، وعارفه انت ازاي بتخافي علينا وبتخافي على ابنك او بنتك او ولادك بمعنى الاصح، بس ده ما بينفعش في الحياه. انا كده بكون مصاص الدماء لجوزي وهو بيكون مصاص دماء ليا. العلاقه كده ما بتكونش سويه، والشكل ده بتكون العلاقه اسمها علاقه الحبل السري. انا باخد مصدري واحد، هل هو مش هيمل او هي هتمل؟ هيكون في مشاكل وهيكون في خلافات كتير اصلا هتحصل بينهم. فلا، انا بقى ايه اتعامل بطريقه كويسه متعدده متنوعه، حتى نلحق نوحش بعض لما انا اتعامل مع ناس غيره او هو يتعامل مع ناس غيري. فأرجوك يا ماما ما تقوليش الكلام ده لأي حد، أرجوكي. أي أم دلوقتي عندها طفل ما تقولهوش اتعامل مع ده وما تعملش ده، أنا خايفة عليك، أنا بحبك، هما ما بيحبكش. لا، مفيش حاجة اسمها كده. الموقف هو اللي بيحدد شخصيتك، طريقة التعامل هي اللي بتبرزك في وسط الناس. عمر ما كان الملح لما بيغيب في العلاقة ما بنلاحظش وجوده، بنلاحظ ان هو غايب. زي برضو تعاملاتنا وتصرفاتنا ومبادئنا اللي انت بتديها لنا من صغرنا. فبلاش علاقة الحبل السري. الحبل السري ده بيكون اثناء الحمل، يعني 9 شهور، برضه هتديني حبل سري بعد ما هتولد؟